معي سيارة عزيزة على قلبي، والسيارات المميزة جدا اللي عملناها في تنساي هي ميتسوبيشي لانسر ايفولوشن 10. سيارة في الأصل هي ام ار يعني الجير اوتوماتيك الاس اس تي. هاي سيارة واحدة من تقريبا 5 سيارات أو أقل موجودين في جمهورية مصر العربية. شرفني صديقي وزبون تنساي السيد طارق أيوب بالثقة الغالية انه ارسل السيارة هاي في كونتينر من مصر اول السنة، وطلب منا مشروع مميز. طبعا حنشرح لكم الان على المشروع والتعديلات كاملة اللي صارت على السيارة، وهو صراحة كتير مشروع مميز ومتكامل. اطلقنا عليه لقب خاص هو البيرفكت 10، وعلى رأي صهيب عرب جي تي على الحلقة الأخيرة. طبعا السيارة عليها تعديل متكامل. نبدأ معكم بالميكانيكال اللي هو الانجن إذا فولي بيلت انجن 2.2. طبعا هي is built to the highest spec عندنا في تنساي، طبعا مع CNC ported head، مع stage 3 cams، مع كل الاكسسوارز اللي تدعم الهاي هورس باور. التوربو كيت هو كان AMS توربو كيت modified to receive 6870 توربو. الاوتبوت بحدود بين 750 وال 800 ويل. الاكزاكت فيجر راح يضلوا مع طارق حيخبركم اياه. طبعا تغير الاس اس تي جير الاوريجينال ب 6 سبيد سيكونشال اكس شيفت، وكمان انطلب الاوبشن البادل شيفت، واحنا استعملنا الاوريجينال اس اس تي بادلز بهاي الحاله لتكون هي اللي تشغل الجير بوكس. فمعنا 6 سبيد سيكونشال مع بادل شيفتر. تعديل الانجن والجير بوكس رافقوا تعديلات تانية. طبعا سيارة اكيد تحولت سيكونشال يعني مانيوال جير بوكس، فركب عليها تريبل بليت كلتش كاربون اي تي اس. تعدلت طبعا الديفرنشالز، هذا سنتر ديف، ويف تراك، وار اس مالتي بليت كلتش، رير ديف مع اكسلز، يعني صارت سيارة ار اس ميكانيكال ديف بالخلف. طبعا البريك سيستم ركب عليها الكوم بريك كيتس، بيج بريك كيت قدام ورا. السيارة عليها بالاساس اول ان سسبنشن، احنا كنا في سنة 2017 باعتينه، وبالتالي السيارة عليها اول ان سسبنشن. طبعا عليها كاستم فالفترونيك اكزوست 3.5 انش، والسيارة كمان عليها 5 انش انتركولر مع انتركولر بايبنج وابجريدد درايف باي واير. السيت اب الميكانيكي كان لازمه انجن مانجمنت، واحنا طبعا اختيارنا في الاساس هو الموتك سيستم. عليها موتك M150 ECU، وبالاضافه للموتك M150 عليها الداش اللي هو C1212. يمكن هاي اول سياره ايفو 10 احنا بنركب عليها C1212، وصممنا لها كاستم ميد ثيمز خاصه في السياره بالايفو 10. كمان في الروتري سويتش. هذا الروتري سويتش بيتحكم، هو ريبليسمنت للكيباد، يعني بيشتغل تقريبا شغل الكيباد، بيتحكم بالشاشة والفانكشنز والمنيو. حنفرجيكم عملنا كمان في منيو. المنيو هاي بيقدر هو يتحكم في البوست كنترول، هون يغير البوست، يعلي بوست. مثلا هون في عندنا اللونش كنترول، طبعا بيعلي الار بي ام تبع اللونش. وهون عندك تراكشن كنترول ديفرنت سيتنجز. هون عندنا جير شيفت مود. طبعا الجير في عنا اوتو شيفت، يعني السيكونشال ممكن انت تغير مانيوال بالبادلز او بالليفر، او ممكن تحط على الاوتو شيفت. الاوتو شيفت السيارة مبرمج الاي سي يو انه
فل بصير عندك رولينج انتي لاج. هلا الرالي ستايل انتي لاج حيكون عن طريق كبسة الست. يعني هلا بفرجيكم انا لو كبست ست ودعست بنزين، هذا رالي ستايل انتي لاج. هذا اللونج كنترول كمان اكتيفيشن تبعه من هون. لما بنعمل هون بيظهر عنا لوجو اللونج كنترول. طبعا اللونج كنترول هون اون. كمان نفس الشيء، هو